طبعا احنا عملنا حاجه جميله جدا. احنا عملنا منبار وحشيناه دولار. يعني ايه بقى منبار حشيناه دولار دي؟ والله يعني لان الموضوع ده هو اللي شاغل السوشيال ميديا وشاغل الناس كتير قوي. ان الدولار طالع والدولار نازل، الدولار طالع والدولار نازل. فانا عملت كده زي زمان قوي. زمان كانوا بيحطوا ربع جنيه في الحلاوه او الشيبسي او الحاجه عشان تحسين تكسب يعني. او تكسب او كده. ونشجع الناس. وهنا بيت النجار بهجه، فحطيت دولار في المنبار. فحطيت دولار اهو حضرتك في المنبار ده، دي واحده بدولار اهو. اهو يا باشا، ده كذا واحده مش واحده بس اهو بجد. افتحها كده اهو، ومتحمر ومسلوق و100 100 عشان يصورها اهو. افتح متحمر ومسلوق و100 100 اهو. ادي احلى، والرز مستوي اهو جميل. فين الدولار بقى؟ الدولار اهو، ادي الدولار، ادي الدولار جوه قلب المنبار اهو. انا هفتح كده وهطلع لك الدولار اهو. ده بيبقى كادو من المطعم لعملائنا في كل مكان اهو، بيت النجار. ومش دولار، ومش دولار فيك والله العظيم، ده دولار حقيقي. يعني مثلا بمبلغ دلوقتي اهو ما بيحصلوش حاجه، في عميل بياخده، في عميل بيدوني تاني عشان ده ب 30 جنيه، ده ب 60 جنيه او ب 30 جنيه اهو. تاني غيره يا باشا اهو، غيره اهو. ادي المنبار الجميل اللذيذ، لو تدوقي حته ماشي منها اهو. وادي غيره، المنبار جوه الدولار بجد. والله. وفي ناس بتكسب؟ ايوه في ناس بتكسب.